تما وليتي طابله انت يا اخي، نحط صوالح فوقك. هاي coucou l'équipe، كاع سقسيتوني هذيك la boîte واش فيها واش فيها واش فيها. فيها une montre بعثها لي، montre de luxe. عباك علاش بعثها لي ماما؟ بعثها لي على جالك وقال لي puisque نتوما في la famille ديروا les cadeaux بلا سبه، حبيت ندير هاد la montre ساعة cadeau الحبيبة بلا سبه. يعطيك الصحة، montre de luxe. اسلام اسلام. لوكس اسلام. ايوا. صحيت، c'est une belle montre. وانا من عادتي نحب السوايع، نموت على السوايع. ان شاء الله النجاح، وان شاء الله تكون سوايع كبيرة ثاني، ماشي cadeau ليا يعني، ماشي شو. eh ben بهذه المناسبة حبيت نقول لكم باللي اسلام او داير لكم concours، قال لكم باللي جميع واحد لي abonné من عند ياسمين، اللي يجي من عند ياسمين راح يكتب اسماءاتكم كامل. voilà l'équipe، قلت لكم اللي يدير له abonné يكتب اللي يجي من عندي bien sûr يدير له اسمه لداخل البلاره كما قال لي هو اسلام، ويدير tirage، واللي يخرج اسمه باذن الله ان شاء الله يربح ساعة، بالك كيما تاع حبيبه، بالك خير من تاع حبيبه. زعفت حبيبه. حبيبه ديرهم échange، كي تربحي اللي يربح يدير مع حبيبه échange. اللي يربح يدير معايا échange. شكون كيفكم يدير واحد échange مع حبيبه لبست الساعة في يدها؟ اشي هكذاك، انا نحب les couleurs، بالك تاعكم تكون شابه على تاعي. بالك تاعكم تكون خضراء، تكون حمراء، ولا بدلوا مع حبيبه. حبيبه تاعها كحلة، تسمى اسلام ما عجبتهاش. لا لا، عجبتني اسلام، يعطيك الصحة والله. و c'est une marque Rolex، c'est une marque معروفه. بصحتك ماما، merci beaucoup اسلام. يعطيك الصحة اسلام، ربي يحفظك ان شاء الله.